Ça va بنتي؟ اجي بنتي ريحي هذا ما معاك. بنتي فين بقيتي معطلة؟ غير الخدمة بابا م dérangée هاد الايامات بزاف. سمعي يا بنتي، ماماك اللي كنثيق فيها الله يرحمها، انت دابا تسالي عندي في الدنيا. بابا خلعتيني، انا راه عارفه هادشي، قول لي شنو كاين. بنتي عندي واحد الملف كيخص واحد المافيا. مافيا؟ كيتعداو على الناس. المهم واحد النهار في الايام غادي يقدروا يوصلوا ليا، بغيت نخلي لك وصية. صافي واخا بابا، الا كانوا كيتعداو على الناس ماشي مشكل. انا غنوض بنتي نجيبهولك. ها هو بنتي الملف، بغيتك توعديني يبقى عندك. كنوعدك بابا غادي يبقى عندك. بنتي غادي نمشي نخرج نتقهوى مع صحابي، نقدر نجي معطل. واخا. والو شيف، حنا شدينا السي كبور، شنو نتكلفو به ولا تجي نتايا؟ تكلفو حيد سيكون هاني حيد. اليوم انا نعدك كبور. غتقول الملف فينا ولا لا؟ اش من ملف؟ الملف اللي شاد على الشيف. ما كاين لا ملف لا والو. دابا انت بغيتيني نبدا نخدم معاك نعاود في السفيان، حيد لي لافيس شي نتايا وبغيتيني نخدم معاك العنف. ماشي شكون الملف فينا هو؟ عرفت ملف. ما عارفش، انا نوريك ما عارفش. واش دابا تقول الملف فينا هو؟ ما عرفت الملف، ما كاين والو. هبط عليك. غتقول دابا الملف فين كاين ولا لا؟ ما عارفش. واش تقول الملف فينا هو؟ تيسالك العصا. لا ما عرفت. غنزيد عليك العذاب اخر. ما عرفت. غنزيد عليك عذاب اخر. تتسمع؟ غتقول الملف فينا هو؟ غنعاود نكررها. ما عرفتش الملف. ما عارفش فين هو الملف. غتقول لي فين هو الملف ولا لا؟ غنعذبك كبور وما قلتيش الملف فينا هو، غتعذب. تتسمع؟ غنجيبو الملف، غناخدوه، غنجيبو. ما باغيش دوا السي كبور ياك؟ ارى لي اديب هذاك السطلع. لا العوفير لا رايح، هذا خاصو يتعذب، نحيدو ليه صباع بصباع. ويلا نتشوى ليا دابا. نوض نوض نوض، دخلوا ليا دخلوا. انا غنقول لكم الملف فين كاين. ريحوا ريحوا. عاد ما قلتي الملف فين كاين؟ الملف عند بنتي. عند بنتك؟ اه. التليفون فين هو؟ فين كاينه بنتك؟ مسافرة. فين مسافرة؟ فين مسافرة؟ قولي فين مسافرة؟ ما بغيتيش تقول ياك؟ فين كاينه؟ في الدار. في الدار. مزيان، دخلوا. قلت مع البابا البارح تعطلوا، اليوم الصباح كاع ما طردني الخدمة. بابا بابا الو الشيخ، او دبنا لك كبور البارح بزز باش غيقول لنا الملف فين كاين. عاد بنشو حنا غاديين دابا غادي نراقبوه. لا كون هان. يلا حي. تعطلات هادي 12 دابا ياك؟ دابا تهبط تمشي للخدمة. غنتسناو حتى تهبط، حنا ما عندناش مشكل. هاي هاي فين هابطة؟ شا الدراري وجدوا راسكم. ماما ماما ماما، شكون هادي؟ كدير البلاصة، كدير البلاصة، كدير البلاصة. شكون مالك؟ شكون هادي؟ ماما راه لقيتها معدين على شي ناس. اختي اختي ما طرا لها والو بعدا. لا لا ماما سير جيبها، سير جيب الماء، سير جيب الماء. اختي واخا اختي. الو الشيف. راه مشينا ساعة ما قضيناش l'affaire، خرج لينا واحد الباروش. عرفتي هذاك اللي معنا في الطوموبيل راه هرب وخلانا، ولكن راه سولنا عليه في الدرب قالوا لنا سميتو عبد الشليم. صافي يلا، لا ما تخممش غنشدو غندبح. حيدو. اختي اختي لاباس؟ بخير. شكون انت؟ انا اختي راه عتقتك، انا كانوا شي رجال دار بانوا لي بحال باغيين يخطفوك ولا ما عرفتي شنو. هاكا اختي شرب هاد المزيد، بشوية زيد، بشوية. جبتك اختي للدار هنا راه في الامان، ما عندك مناش تخاف. انا نخليك ترتاحي، نخليك ترتاحي حتى تنوضي على خاطرك، صافي؟ ارتاحي مع راسك. اختي اختي شوية شوية، ها بلا انا راجل من المدرسة ياك، تبانوا لي واحد ثلاثة ما عرفت كيفاش خاطفوك، واش عندكم معاهم شي حساب؟ وانا بغيتك تعاودي لي اختي، الا كان باش نعاونك نعاون. هانتي شوف، غنشربوا بعدا واحد الكاس ديال هادشي، وهاديك الساعة عاودي لي على خاطرك وغيكون خير. ماما انا جيب هذيك هادشي، ديري في بالك والو. تفضلي. دابا انا غادي نتاقفك وغادي نخلي عندك الملف اللي خلى عندي بابا. الملف فين كاين؟ عندي في الدار. سمعيني دابا ملي غنمشيو لداركم ياك، ما خاصكش تمشي بهاد اللبسه اللي جيتي بها، وتا انا غنبدل الحوايج، والطوموبيل ما غنمشيوش فيها حيت طوموبيلتك دابا راه معروفة، غنمشيو في الطرام. كوثر غنعيط لاختي غتجيب لك شي لبسه. كوثر اجي اجي، دير الدريه لبسها شي حاجة. سير معايا، حتى انا غنمشي نبدل. اسمح لي تعطلت عليك. ماشي مشكل ماشي. هذا هو الملف اللي قلت لك. ومازال الملف كوني هاني، هذا امانه.